شو الاخبار؟ كانه لابسين مثل بعض لما نتفق. هي خبرنا عن كاريزا. هي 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 الكريس، هي الكريس. انا كنت سعيد جدا، دائما سعيد بانجازاتها، سعيد اخر شيء بما حققوا كلياتهم وكريس على وجه التحديد بستليتو. وان شاء الله هلا السنة برمضان ناطرينها انا من ال fans يعني بكل الاحوال، فناطرها ان شاء الله. فكاريس من fan قصي ايضا. كل شيء بتمثيل قصي، اي شيء بتمثيل قصي. انا كمان واحدة من معجباته ومتابعة دائما شو بيشتغل، ودائما يعني انه خطوة بخطوة شو عم بينجز، شو عم بيعمل، رائع بكل شيء. حبيبي اذا بدكم تعملوا، بتحسوا اذا بدكم تعملوا ديو مسلسل رومانسي درامي suspense، شو بتحسوا هيك بيلبق مع بعض؟ نحن كان عندنا تجربه سابقه بمسلسل بال 2009 على قيد الحياة، كان من اخراج رامي حنا، وكان من المسلسلات اللي كثير انشافت وتابعت، مع انه على محطة مشفرة. انا بحس شيء اكشن. لا لازم شيء والله في اكثر من فكرة ان شاء الله. هي دائما ما شاء الله مشغولة، انا عم كون مشغول. عم بعافي. هلا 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 عم نحاول نعمل، عم نخطط لنعمل شيء ان شاء الله. قلت لها عم بعاتب، عم بعاتب.